تسابق شركات عملاقة الزمن لتشييد أكبر مشروع استعجالي بالمغرب، وذلك بتكلفة مالية قدرها 6 ملايير درهم، وعلى مسافة 70 كيلومتر سيشق الأرض بين مدينتي القنيطرة والعاصمة الرباط. وسيمكن هذا المشروع الضخم والأول من نوعه على صعيد المملكة من الربط المائي دون انقطاع باستخدام آليات وأنظمة حديثة ما بين وادي سبو ووادي أبي رقراق للاستفادة من فائض المياه وسد خصاص الرباط والدار البيضاء معا من مياه الشرب. ويشرف على هذا المشروع الذي حددت مدة إنجازه في 14 شهرا كل من وزارة الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية والمياه والغابات، ووزارة التجهيز والماء، ووزارة الداخلية، ووزارة الاقتصاد والمالية، والمكتب الجهوي للاستثمار الفلاحي بالمغرب، والمكتب الوطني للكهرباء. جدير بالذكر أن هذا المشروع الاستعجالي الكبير سيتم تشييده بناء على معايير عالمية تم وضعها في منتهى الدقة من قبل متخصصين ومهندسين وخبراء مغاربة. كما سيضمن هذا المشروع الاستعجالي إمداد ساكنة الرباط والدار البيضاء معا من الماء الصالح للشرب دون أي عراقيل، ويضمن الحفاظ على الموارد المائية والجوفية للمنطقة عبر استخدام الطاقات المتجددة ومنظومات مائية متطورة تحول دون ندرة المياه وتقطع الطريق أمام أي أزمة عطش محتملة.